سلام لي زامي، جيسبر كلشي يكون صافا بخير على خير. كنشكركم بزاف على لي 550 ابوني. ميرسي بوكو بوغ سا جبتيكم بهاد لا فواتور. فريمون شي حاجه مانيفيك. سي فو رابلي لا فيديو ديال ليكسوس اللي باقي ما جابها تلقاو اللين ديالها هي البروميير ديسكريبسيون. فيما تشوفوا في شي بي ام هنايا كتشوف بحال مثلا 320. هاد الاولى كتعني السيري ديالها حتى لي سيري 3، وهادو الليترات د الموطور. معنيتها هادي فيها 2 لتر. كاينه 318 معنيتها فيها 1.1 هي 1.8 لتر. كاينه 330 معنيتها فيها 3 لتر كيف كتشوفوا. وهادي راه فيها جوج سورتي دونك 2 لتر. كتشوفوا هاد اللعيبات اللي عندها لو تروك. دابا غادي نوريكم الاكسترن كامله. كتشوفوا هاد لي فو روج ديالها، الديزاين ديالهم مانيفيك مع اللوغو هنا بي ام. كتشوفوا هما لي زامي شو كي دايره من ليكستيريور. جو فو لايس مع واحد السينيماتيك نتمنى يعجبكم، وداك الساعات نشوفوها او نيفو انتر. نشوفكم لو سينيماتيك. هما دوما لي كلي ديالها كيف كتشوفوا. ها هو اللي بغا يدير شي كابتور ديكرون شي فوطو بحال هكا تجي زوينه. ها هما هادو كيف كتشوفوا، ها هو الديزاين ديالهم كلهم. شوفوا هنا فيه لي كولور ديال لو باك ام. لي فار ديالها حتى هي ديال دوفون واعرين خلاص. هاد لو كالوندر هكا في لو نوار ديال لو باك ام. حتى لي فار ديالها زوينين بزاف تبدلو جداد بريسك كاملين ولاو هكايا كتشوفوا. لو سون دي ليد بي ام. هما كتشوفوا هنايا السيون ديالهم. لي جونط تا هما سا مارش سون دو 19 بوس. هادي كيف قلت لكم باك ام سيري 3. فيها الموتور ديالها 2 لتر. كونسوماسيون ديالها ميكس 4.7، ما كتكونسومي والو. دابا غادي نحلها لكم تشوفوها من الداخل. اول حاجه غادي نبداو بالكوفر. كيف كتشوفوا لاحظتوا انتم شو لي فار ديالها كي التانا لي فو روج ديالها كي كيبانو واخا في الشمس. فريمون شي حاجه مانيفيك، باينين زوينين. ها هو الكوفر غادي يتشال. سي با مالو اكزاكتومون شي حاجه مبلوكيه مي راه تشال. ها هو فريمون شي حاجه اللي كبيره بزاف. فيه 570 لتر ولا 470 لتر. المهم شي حاجه اللي كبيره وزوينه. شوفوا هنايا كاميرا ديال لاغيير سا مارش. غادي نجيو نشوفوا هنايا لاغيير كي داير. فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف. كيف كتشوفوا هنايا كاينين دالات لي كوسان اون كوير. كاين هنا نحط هنا كيلكو شونس سوفر كوم سا. تحط فيه كيسان راعي مثلا هاد القرا كتحط هكايا. هنا بغيتي دير بيسي ماغازين. غنسد لكم الباب. كيف كتشوفوا معايا كاينين هنايا ديليت بحال اللي كاين في المرسيدس هادو ديال لومبيونس. كيف كتشوفوا خلاص الدجاج فومي. كتشوفوا الطوا ديالها اون تيسو. هنايا كاين دو بور سي با المهم ان شارجور
ماشي يو اس بي. عندنا هنا لي كليم، بغيتي تكونترولي لي كليم د لاغيير، فينيسيون ديال لي شيز كا هما لي ليد. كاين تماك ان باف هكا لا فيو ديال لا فواتور من لاغيير. المهم لي زامي غادي نمشيو دابا لدوفون، نجيو هنا او نيفو انترن من القدام. شي حاجه اللي زوينه تبارك الله. بالنسبه لهذه فيها 8 الخيل في الموتور، هذه لا بويسونس فيسكال 8 شيفو. وبالنسبه لا بويسونس غيال هي 190، معناتها فيها 190 الخيل. بالنسبه للثمن 55 اونس، هذا هو الثمن اللي كاين اكزاكتومون بالضبط 554000 درهم، هي 554000. كنقول اون فرونسي اون عرب حيت لا بلوبار منكم في لي ميساج كيصيفطوا ليا كيقولوا لي بقى تهضر عربيه، وكاين اللي عاوتاني كيبغي يشوف دي فيديو اون فرونسي. اللي نهضر بجوج في دقه. بالنسبه لهذا النيفو ديال لابورت المهم هذا هو الانتيريور ديالنا. نبداو من هنايا، كاين الكونترول ديال هاد الجاج، طلعو تهبطو هنايا كلشي هادي معروفه. كاين عندك هنا ميموار ديال لي سياج ميموار، كاين 1 و 2. كاين هاد كتطلق في الباب باش كتحل. وهادي هنايا هادشي بالزوين جاي كلشي مجموع في بلاصه وحده ماشي مفرق. هادشي ديال الميغوار هنا اللي قلت لكم عليه، هادو ديال الريتروفيزوار. كيف كتشوفوا معايا ميم ايسي هنا كاين لي ليد. هاد اللعيبه اون الومنيوم. هنا كاين الكوير، هاد الكوير فهاد لا كولور مع لو نوار. كيف كتشوفوا هادو هما ريترو. هنا في الانتيريور غادي تشوفوا معايا كاين هذا لو فولون ديال الباك ام، فيه هنا ان رابيل. عندك هنا لو كونترول ديال لي زابيل فوكال باغ ايسي. هنايا الفيكس ديال لا فيتاس ليميت. عندك هنايا لي باليت. كاين هنا هذا الكونترول ميم. عندك هنايا ديال سوي كلاس كلشي سا مارش. كتشوفوا معايا هذا هو لو طابلو. ابري باش ندير لكم الديماج يبان. هادو لي كليم هما هنايا. كتشوفوا معايا هذا هو لو طابلو. انا نشعلو لكم. كيف كتشوفوا بريسك فيه كلشي هنايا. غادي ديال لا راديو ميم باغ سولوي tu peux chercher tout ce que tu veux. كيتحرك هكا كتبغي تطلعو لقدام تهبطو لقدام هكايا، تعوجو هكايا كلشي سا مارش. هنايا هذا ديال الفران اوتوماتيك. لي مود اللي فيها ايكو برو، كونفور، سبور. هادي سي اون ديزل، حيت كيبقى يقول لك علاش كدير سبور وما فيها صداع. صداع تلقاه في ليسونس، ديزل قليل لا تلقى فيها صداع، ما تلقى معاوده لا لين شحال من حاجه. هادي البيلوت دو باركينغ. هادي ديال الكوندوير اوتوماتيك. هادي الانتي باتيناج جو بونس لو اس بي. هادي هنايا باش كتكونترولي لي ميديا ولا ريشيرش اي حاجه بغيتي. عندك هنايا هذا تريك كيتشال هكا كدير فيه اللي بغيتي ديالك. هنايا كاين ميم سو تريك كيتشال هكايا مع كورونا ملي تلقى لي بافيت لي غون. هنايا كاين الكونترول ديال لا كليم سا مارش. كيف كتشوفوا هاد الديزاين مانيفيك، كتعجبني هاد لو ستيل هكا بحال قلتي. حيت كاين اللي ما كيعجبوش لو كاربون بحال انايا الكاربون بارتو كيجيني ان بو ممل، مي سا مارش. كيف كتشوفوا لي سياج دوفون كي دايرين، شي حاجه تري كونفورطابل مانيفيك. ميم شوز بور لي بوط. كاين هاد البوطاغون. هنا عندنا الميروار ديالها. هادو خلاص باينين هما. بالنسبه لهادو هما بزاف منكم ما كيعرفهمش. كيف قلنا هنايا كان عندك لا بوسيبيليتي باش كدير لو كونترول فوكال باش كتبقى تهضر ودير هادي. هادو هو لو ميكرو باش كتقدر بحال مثلا في لي زابيل كتلقاه غير جالس وكتهضر كتسمع صوتك. كاين هنا هاد البولات في لو طوا كيف كتشوفوا كيشعلوا، شي حاجه فريمون مانيفيك. فيهم دو ستيل هادو كيف كتشوفوا سا مارش. انا فريمون شي حاجه اللي عجبتني بزاف منكم قالوا لي على علاش ما كتوريش في لي فيديو ديالك لو كابو. ايوا سيادي حنا غادي نحلو لو كابو. كيف كتشوفوا معايا هنايا كيافيشي لكلشي باش تعرف شنو كاين.
كيكون في واحد اللعبه خصك تبرك عليها، لا ما كايناش صافي سا مارش. كاين وحدين كيكون في داك التريك اللعبه باش تحلها غتشوف كيف كتشوفوا معايا. توين باور تيربو هو موتور المون، شي حاجه اللي ماشي غير خطر ديال خطر. راه كتحلوا لو كابو ديال كيبان من على برا صغير، مي فريمون فاش كتحلوا لا رياليتي راه شي حاجه بزاف. شو قداش ها نتوما فلوس كتكون سادو كيبان لك هكا صغير عادي، مي فاش كيتحل كيبان لك شنو كاين في هاد لا فواتور. بالنسبه ليا لو بري ديالها هادشي اللي فيها فريمون شي حاجه اللي واعره وتستاهل. كتشوفوا الفينيسيون ديال الالمان، ما كاينش شي حاجه اللي ما هياش. هذا هو اللي قلت لكم عليه، فيه 190 الخيل. بويسونس فيسكال، نقدر نقول لك الضريبيه، القوه الضريبيه ولا هذه هي 8 الخيل. هاكا صا مارش. سمعتو دارت الصوت باللي راه شنو سميتو تستات. جوست بغيت نوريكم هذوك شنو سميتهم يا ربي، لي فار ديالها. هادو نسيت واقيلا ما وريتها لكم كونترول ديالهم. ها هي غادي نوريها لك باسكو صاليم او نو. ها هما لي فار فريمون شي حاجه اللي hyper مانيفيك، hyper مانيفيك. جونس سون دي لايزر ولا شي حاجه بحال هكايا، حيت كاين وحدين كتكون فيهم لايزر شي حاجه ما عقلتش بالضبط. سون دي ليد كيف كتشوفوا معايا مانيفيك. نتمنى تعجبكم لا فواتور و اي نوتر فيديو ان شاء الله. بالنسبه للديماراج كنكسير الدو فران هادي باش تحط عليها رجلك، كتبرك كاين الفران بحال هكا وكتكليك على لينجن. سمعتو الموتور الديماراج ديالو كي داير. ها هو الطابلو اللي قلت لكم عليه كون صافيش بيان. بالنسبه للفيتاس ماكس ديالي 240 هي لا فيتاس ماكس ديالها. كيف كتشوف هذا هو لو فولون كيفاش ساكارطون فيه الصاليم. بالنسبه لا بواط فيتاس فاش كدوزها كتبرك على هادي وكدير فين بغيتي، باش كتعرف نتا فين غادي تمشي. ممكن تشوفوا معايا هادي ستاسيون كومون سا مارش. كنوريكم هادي ها هي. هاي هنا كيوريك لا فواتور لونطوغاج ديالها شنو كاين. كتبرك على باي، ماشي ضروري تبرك على شي حاجه باش تعاود ترجعها. سمعتو لو صون ديال لو فران صايي سا مارش. هي هادي راهو خرجنا من بيلوت كوندويت كتطفى بحال هكايا. و جيسبر كو نوتر فيديو تكون عجباتكم و تهلاو فراسكم. على بروشين.